ماشي عاتق السربوتي. لا ما تجبديش الاسماء الحيه. لا نجبدو، لا نجبدو، هما اللي دمروا لي دريس ولدي. شوفي يا بنتي الله يرضي عليك، هاد الناس دمروني في ولادي جوج، دمروني في يوسف ولدي. مرتو قالت ليه اما البوفه ولا انا، قال لها البوفه. من عاد سرابته دريس ولدي دمروه، كاع اللي حرتو في الزبالة وكاع اللي تمحنا عليه ودمرنا عليه داوه السرابته، وفي الاخر خاد الحبس 3 شهور هو نيوفو ديزين بالدم مراجي. وفي الاخر مني ما بغاوش يعطيوه مشى عندهم وقال لهم عطيوني، عطاوه البوفه وداروا ليه فيها الدجاج. من مديونه بث مباشر اللي غيهمنا كاملين حنا كمواطنين مغاربة، كأمهات، كآباء، كناس كيبغيو الوطن ديالهم وكيخافوا عليه وكيخافوا على وليداتهم. بث مباشر غيهم اي مواطن منا واي فرد منا. بث مباشر غيناقش واحد الآفة خطيرة، واحد الداء اللي نخر الاجساد ديال وليداتنا وديال بناتنا. بث مباشر اللي غنتكلموا فيه على واحد السم قاتل دخل وليداتنا ودمرهم، ودمر اسر ودمر شباب ودمر شابات. للاسف الشديد مخدر البوفه، او كما يسمونه، ما عرفتش علاش كيقولوا له كاين الفقراء، هو ماشي كاين الفقراء. مصلحتنا في الاول وفي الاخر ماشي باش نضربوا في هذه الجهة اولا في ديك الجهة اولا في هذا الجهاز اولا في هذاك الجهاز، لا، حنا مصلحتنا هي هذا الوطن. كنحييو الاجهزة الامنية المجهودات الجبارة، ايضا احب من احب وكره من كره. كنعرفوا الهضرة اللي كدور في الكواليس، حكا ما تيديروش خدمتهم، حكا لا، الناس كدير خدمتها، الدرك الملكي كيدير خدمته، رجال الامن كيديروا خدمتهم، كاين اعتقالات بالجملة في صفوف تجار المخدرات يوميا، سواء بالبوفا او الحشيش او لا او لا او لا او لا. ولكن هاد الناس اللي باقيين تنسمعوا بهم في ضواحي مدينة الدار البيضاء، في مديونه مثلا، الضواحي ديال مديونه، شنو القصة ديالهم؟ علاش هاد الناس باقيين كيدوروا ومازال ما سمعناش النهاية ديالهم؟ حنا بغينا نهاية ديال هاد البارونات ديال المخدرات، حيت هاد البارونات كيدمروا لنا وليداتنا، تيخرجوا لنا على وليداتنا، تيقتلوا لنا وليداتنا. هاد الشيء راه كيألم انك تشوف شاب يعني في عمر الزور مو ضربت عليه تماره وتكرفست عليه، وبغات تشوفو تا هو خدام وقاري وبوليسي جدارمي محامي مهندس، وما بغات تشوفوش خدام غير يبقى بارك حداها والمهم نقي، حتى ما كتبقاش تشوف ولدها كيمشي يعيش معاهم، تيولي كيجي يسرق ويمشي، كيجي كيضرب الناس وياخذ الفلوس ويمشي. اليوم معنا ام مغربية حره، ام امراة بألف امراة، ما نقولش بألف رجل، حيت انا ما نبخسش انا قيمة المراة. كاينه المراة وكاين الرجل، كاين الرجل رجل وكاين المراة مراة. هاد المراة هادي العفيفة الشريفة، المراة اللي كنحيوها على النضال ديالها مع وليداتها، وعلى تمارتها اللي ضربات، وعلى رزقها اللي كانت كتجيبو من وسط الزبل. هاد المراة كلات الخبز من وسط الزبل ووقفات، كانت صامده، كبرات وليداتها. ولكن للاسف الشديد كاينين واحد الايادي خفيه هي اللي كنت كنتكلم عليها، جات غصبتها في جوج ولاد، غصبتها في جوج ديال الرجال، وباقا قوية وباقا صامده. ام السعديه ام كتحلم بها اي شابه واي شاب. الله يخلي الامهات اللي باقين في الحياة، والله يرحم الامهات اللي في الممات. خليكم معنا نتعرفوا على تفاصيل هذه القصص الصادمه وماذا يقع بمنطقة مديونه. السلام عليكم مستعدين. السلام عليكم فاطمة الزهراء، شكرا لك فاطمة الزهراء بنتي، نعم الحبيبة. شكرا على هاد المعاملة اللي عيطنا عليك وجيتي عندنا، ومرا حقية وتتعرفي على الحق وسيدي ربي ما تتعرفي حتى شي واحد، وعاش الملك. شوفي يا بنتي الله يرضي عليك، هاد الناس دمروني في ولادي جوج، دمروني في يوسف ولدي. مرتو قالت ليه اما البوفه ولا انا، قال لها البوفه. من عاد سرابته دريس ولدي دمروه، كاع اللي حرتو في الزبالة وكاع اللي تمحنا عليه ودمرنا عليه داوه سرابته، وفي الاخر خاد الحبس 3 شهور هو نيوفو ديزين بالدم مراجي. وفي الاخر مني ما بغاوش يعطيوه مشى عندهم وقال لهم عطيوني، عطاوه البوفه وداروا ليه فيها الدجاج. 3 شهور هو العروق ديالو دايزين مفرقعين بالدم. واليوم انا تنطالب من هاد الناس ياخذوا الزازه ديالهم، ماشي عاتق السربوتي. لا ما تجبديش الاسماء الحالية. لا نجبدو، لا نجبدو، هما اللي دمروا لي دريس ولدي ودمروا لي يوسف ولدي. لا نجبدو فاطمة الزهراء، نجبدو بنتي ياسين السربوتي. غير خلي دابا تعرفوا، غير قولي. شوفي بنيتي، محنوني وكرفصوا لي ولادي، جوج دراري ضعت فيهم، جوج ضعت فيهم مشاو. شنو وقع لهم؟ عاودي لي ميمتي. بالبوفه تيمشيو عندهم. عاودي لي هاد البوفه، شنو هاد الكارثه؟ هاد البوفه الدري تيديرها ما تيبقاش عاقل. انا ولدي تيدخل عندي للدار تنخاف منه، تيدخل عندي للدار تنخاف منه، تيقول لي راه هي الفلوس اللي خليت عندك. فين غادي؟ فين غادي بهاد الفلوس؟ ماشي شغلك، عطيني الفلوس. دري ما عاقل لا على رجليه لا على يديه. هذا المزوج. هذا المزوج. اللي خلى لك هاد الوليد 11 سنه. وانا مرتو دابا الا شافتني في هذا الفيديو تقول لي يا امي سعديه كذبتي. قول لي شكون اللي هاز لك الصير وشكون اللي تيخلص لك الكرا؟ ولدي ما تيخلص لا كرا لا صير لولادو ولا حتى شي حاجه. ولدي مسكين صافي ولا مريض. ولا مريض، راه دابا شي 4 سنوات هذه دابا باش هي طلقت، باش طلقت راسها. بوفا قديمه. قديمة عنده، قديمة عنده. كيفاش كيتبلاو الحاجه؟ تيتبلا. انا ولدي الوقت اللي تيدخل عندي تنخاف منه، العينين خارجين، ديك كلمة امي ما بقاتش، ديك كلمة با ما كايناش في الدار. عديان. ولينا بحال عديان الا ما عطيناش فلوس. شحال خسرت تقريبا عليهم؟ وجاية شحال خسر راه ما نقولش لك، راه داكشي اللي خسر راه ما يتقدرش. فاطمة الزهراء، داكشي اللي خسر راه ما يتقدرش. قلتي لي مشى سكن عندهم. مشى برك عندهم، برك عندهم. ماشي غير هو. وبرك عندهم، هما راه شباب، راه دريات. مشيت عندهم وقلت لهم طلقوا لي ولدي، طلقوا لي ولدي. قال لي سيري في حالياتك راه راقد، سيري في حالك راه راقد، سيري في حالياتك راه راقد. قلت لهم علاش شادين ليا ولدي؟ راكم دمرتوه. قال لي سيري ولدك ما عندناش. وعاد الدراري ولاد المدرسة وكل شي الدريات بنات 12 عام، بنات 14 عام فاطمة الزهراء. تقولي الحاجه. بنات 14 عام تيضربوا البوفه عند سرابته، خاشنهم في الفيرما. قصيرات. قصيرات، وتيعطيهم دايرين لهم بيوتا، فرشين ليهم ومغطينهم وبركين الدريات عندهم. كانوا في الباب نتاعهم. من يجيبوا الفلوس؟ يجيبوا الفلوس يخونوا لوالديهم. الدريات ولاو يخرجوا، ولاو الدريات مساكن تخرج الدريات تخول لك تليفون، تخول لك سلسلة من عنقك، مركبين مالين الماطر تتكريسي. والدعاره. والدعاره ودير السرابته. تيقول لك 40 عود، 40 عود منين؟ الفيرمات هذوك الفيرمات اللي رابوا منين؟ منين هذوك الفيرمات؟ ريبوا لي. ريبوا ليهم منين؟ ريبوا على الحيوط. والصباح شحال كيجيب دي؟ والصباح تيدي 80 مليون، 80 مليون اللي تيدي عاتق السربوتي من الكروه، وداير البلاطوات حاضرين ليه. وانا راه تنخرج بالخوف وتندخل بالخوف. 80 مليون اللي تيجي يدي من الصباح، الصباح تيكريها في العشية، و80 مليون يجي يديها في الصباح. كيفاش كيكري؟ اش كيكري؟ تيكري البلاصه فين تتباع البوفه والفانيد والحشيش والقرقوبي. وهادشي شفتي انت الحاجة بعينك؟ مشيت عندهم، شفت داكشي بعيني وخفت.